طيب تتوقعوا كده مين بيعمل احسن كشري في مصر؟ ونبدا اول جوله ما بين التحرير وصايا. بالنسبه للتحرير ما زالتوا فين البصل؟ قال لي البصل بيبقى محطوط على العلب الاغلى من دي، اللي هو تقريبا يا فقير خد البصل على الكشري بتاعك. اما بقى وصايا فهو يا جماعه صلصه ودقه وشطه. نبدا بقى بالتحرير. مجرم، الصلصه بتاعته خرافيه. نجرب بقى وصايا. بسم الله. حلوه جدا برضه. طب والله الاثنين قريبين جدا من بعض بالرغم من انها ارخص بكتير، بس الصراحه التحرير احلى بحاجه بسيطه كده. التحرير معانا هيكون في النهائي. نخش بقى على سبايسي ضد الخديوي. نبدا كده بقى بسبايسي. راح العلبه متروسه على انها ب 17 جنيه. للاسف مش في احسن حالاته النهارده خالص. خش بقى على الخديوي. ايوه بقى الصلصه بتاعته ميه عسيكه، بس الصراحه البصل بيقرمش عشان طازه قوي، فظابط التجربه جدا. فكده هو اللي هيخش معانا النهائيات ضد التحرير. نبدا كده بقى بالتحرير. جرب بقى الخديوي. لخبطه دي يا جدعان، يعني هنا حته البصل احلى، لكن خلطه الكشري بتاعت التحرير عالميه. بس ده رخيص وده غالي. بصوا انا بالنسبه لي لو اختار كقيمه مقابل السعر فالخديوي يكسب باكتساح. اما بقى لو انت هتصرف زياده وتجيب علبه الكشري الاكبر اللي بيبقى عليها البصل، طبعا التحرير هيكسب باكتساح.